اول حاجة خاصك تبدل طريقتك في التعامل ديالك او في طريقه الهضرة ديالك مع بنات. بزاف ديال الانواع، كاين اللي كتشدو الحشمة، كاين اللي كيقول لك انا كنحشم ما كنقدرش نهضر. كاين واحد البنت كتعجبني في ال lycée وبغيت نهضر معها، ولكن اخويا كتبين لي ولكن ما عرفتش شنو نقول لها. كتكون تهضر مع واحد البنت كيما تشوف معايا هنا في ال conversation، كتقرا معاك في ال lycée، المهم ما علينا، كتكون كتهضر معاها غنجيك للسطر الاخير يقول لك لا مالك على هاد، فهمتيني، دخول الصحه، فهمتيني، اجي الشك بحال باغا تعاشرني، واش انت responsable ديال شي شركه، فهمتيني، غنتوسط ليك باش تخدمينا اختي. راه مجرد جابدين غير واحد الموضوع، واحد الحوار، نتونجاجاو في مواضيع، مرحبا. اما اختي كنحس بك بحال عطينا الاكسجين اختي، فهمتيني، راه كما عطي قيمة راسك حتى نعطيو قيمة راسنا. ماشي من داك النوع على سبيل المثال كنهضر معاك كتقولي واقيلا راه هذا راه هذا. شوفي، حاولي تسيبريمي دوك المعتقدات كاملين من عندك اختي اللي في الدماغ ديالك. راه ماشي كتشوفيني انا كنهضر معاك بحال باغي منك شي حاجة. حاول تكون واحد الانسان انت شوية تكون حرش في الهضرة ديالك او في التعامل ديالك مع البنات. ما تكونش هذاك النوع اللي شنو غنقول ليها كيف نخاف نخسر. خسر باش تربح بزاف، خسر باش تربح بزاف. ما تقولش هاد البنت كانت كتهضر معايا شوف بنادم اللي كتكون كتهضر معاه، حنا كنا كنهضروا معاك كتهضر معايا كدوي اجي اخويا شتك بحال باغا تصاحب معايا، بحال باغا تعاشرني، بحال قول لها اول حاجة اختي بغيت نوصلك واحد ال message اللي خليني كنهضر معاك، انا عزيز عليا نهضر، عزيز عليا نتعارف فقط. اما باش تجي تقول لي هذيك اللعيبة ديال نتعاشر معاك، ما كاينش كنتي في ملك الله نتعاشر معاك، شنو عندك اللي ما عندش بنات وحدين اخرين؟ كاين كنهضروا مع بزاف ديال البنات سبحان الله مقبولين كيضحكوا مبشورين. كشوف البنت عبرت لي النبض ديالها، كنصيفط لها موضوع كنبلوكيها. شي اي بنت كتهضر معاك بهاد الالفاظ او بهاد الطريقة او بهذا، ولا تقول لك خويا عجبك الحال ما عجبكش OK bye ولا غنبلوكيك، خويا ما تطيحش الدل على راسك وتطيح الدل علينا حنايا. كتدخل القناة مايسترو اسير ماتريك، خصك تبدل ال mentalité ديال العقلية ديالك، بغيتي ولا كرهتي. الا كنتي واحد الانسان اللي ضعيف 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 الشخصية غتلحس الكابا. OK، كون واحد الانسان انت في الشكل، وما تكونش واحد الانسان اللي يعني حاول انت ديما تعتمد على راسك. واحد البنت كتعجبني وانا واحد الانسان اللي هو حشومي، الحشمة عندها باش تفيدك اخويا في هادشي ديال التعارف. كنتي واحد النوع اللي capable، اول حاجة اللي كنهضر لك عليها انا ما تمشيش عند شي نوع هو ما باغيكش. انا كتقول لي اخويا واحد البنت كانت تبين ليا في ال lycée في المدرسة في اي قنت، الله يجعلها تكون ما عرفت فين، ولكن خايف نمشي عندها ما تبغاش تهضر معايا كتشدني الحشمة. هنا العبرة ديالك هي فاش غيجي واحد اخر، حيت البنت ما تبقاش كتسنى فيك. هو اول حاجة خذها بالتجربة هذه، شحال من انسان كيهضر معايا في la fac. الدراري نتوما راك عارفين هذاك العالم ديال la fac بوحدو، كيكون بنادم stressé وكدير في اليمين دير في اليسار، وكتبان لي غادا مع البنات وامتى نهضر وامتى هادي وامتى هادي، والبنت كتبتسم ليه وكتكون واقفة مع صحاباتها وكتشوف فيه، وكتكون بعض المرات في القاعة او مثلا جالسة في الطاولة، بعض المرات كيهز راسو كيلقاها كتشوف فيه وبتسم. انا فاش كيتسنى قال لك حنا كان مثلا كنوصلوا لواحد ال petit واحد ال message، انا ما يمكنش لي نبقى نجر مع لاستيك حيت هادشي ما كنستافد منه حتى شي حاجة. انا اخويا ما مشاش، داز واحد السيمانة على اظن او جوج سيمانات، بانت لي غادا مع واحد اخر. في نظرك هي غتبقى تسنى فيك انت، كتسنى في طوبيس ما جاش طوبيس، كاين طاكسي بيضين طاكسيات حمرين، كاين شوف تلاح وسير، ما تبقاش كتسنى كتسنى كتسنى. بنادم راه ما يتسناكش اخويا، بنادم كتبان ليه الضربة راه كيجي كيطيرها وتبقى لك عابرة باش ما بقى اخرى شحال فمك شنو غنقول كيفاش غنهضر. ما بقاتش في الهضرة وما بقاتش في الدخلة، بقات في الجرأة، بقات في الرغبة، بقات خص تكون عندك السنطيحه، تكون عندك الجبهة، بقات تكون انت مقزر، ما كديهاش لا في اليمين لا في اليسار لا في هذوك البنات. هذوك الناس شنو كيعطيوك، هذوك الدراري شنو كيعطيوك، هذاك اللي واقف شنو كيعطيك، يعطيك الاكسجين. هو بداته تا هو كتلقاه مرعود مدهصص، هو باغي فوز انت بالجائزة قبل ما يطيروا بها. انا ما كنقولش لك سير عند واحد النوع واللي ما باغيكش، وما كنقولش لك سير يوميا non. اي واحد كيكون طايح في شي l'action او لا طايح في شي موقف بحال ما هكذا، كتكون واحد البنت معجبه به في مدرسه، في الزنقة، في الخدمة، في هادي، فاش كتسنى اش دير فيه عزه نفسي وكرامة تبخر بهذاك الشيء. انا غنقول لك تبخر به. كنا كنعاشروا دراري، كنخرجوا مع دراري، صراحة كيقول لك داك الشيء ما خدامش. باش تقول يا خويا دير كرامة لراسك ودير فيه عزه نفسك، هادشي يعطي باتساع. يعني ديما حاول استغل الفرص وما تبقاش كتضيع عليك الفرص، حيت بعض المرات الفرصة ملي كتجيك مرة واحدة، ما كيجيوكش 10,000 مرة. بزاف ديال الانواع. ركز معايا. كيقول لك كنمشي عند البنت نبغي نهضر معاها كتمشي ليا الهضرة، ولا حتى كنبغي نهضر مع ديك البنت والبنت ما كتستجبش معايا، واخا البنت déjà كانت كتبين ليا. هو اول حاجة اخويا بالنسبة للبنت اولا بالنسبة لك انت، خصك ضروري يكون عندك شوية باقشيش كما كنقولوا، bagage معلومات، تكون واثق من نفسك وتكون عارف شنو كتقول. واحد الانسان كيهضر معايا في العمر ديالو 26 28 عام، قال كنهضر مع ميمات، وهاد الميمات ملي كنهضر معاهم كتقول ليه انت باقي صغير شوية. هنا خويا ملي كتقول لك بحال كتحس بشوية فهمتيني النقص في الشخصية ديالك، بحال انت راه باقي صغير. non، خص تكون عندك في الاقناع وحس المواجهة. ما كترضاش، ماشي ما كرضاش بانك بقى فيا الحال بانني عندي 20 او 26 او هادي. non، خصني نقنعها. بالنسبة اي وحده مثلا كتقول لك انت راه باقي صغير، قول اول حاجة نوصل لك واحد ال message، ما بقاش في الطول او لا في القصر او لا في l'âge، بقات مسالة التفاهم والعقلية ديال الانسان. بالنسبة لواحد دابا راه تلقاه في العمر ديالو 50 او 60 عام، كتلقاه عقليته فازة، عقليته ديال البراهش. وكنلقاو سبحان الله شي انسان اللي صغير في العقلية ولكن كتلقاه عنده bagage، عنده معلومات، كتلقاه واحد الانسان اللي فاهم وواعي. دابا بنادم كنحكموا عليه غير من لغة الجسد ديالو، او بنادم كنحكموا عليه غير من الصورة ديالو الذاتية. شنو واحد الانسان ما لابسش، اذا هذا الانسان راه موسخ. شنو هذا الكتاب ملي واحد الفراد موسخ، ما نحكموش على الكتاب من الغلاف ديالو، ولكن على نحلوا هذاك الكتاب راه نلقاو فيه بزاف ديال المعلومات. يعني اللي بغيت نوصل لك، حاولي تغيري نمط التفكير ديالك من هذه الناحية، بانني اي واحد هضرنا معاه بانه انا مثلا في العمر ديالي مثلا نقدر نقول لك 27 او 28، كنهضر مع بنات في عمرهم 14 15 16، عندهم سبحان الله واحد العقلية اللي الواو، كتلقايها ناضجة في العقلية ديالها، قارية واعية، يعني بنت عائلة يعني بنت عائلة محافظة. كتلقى واحد البنت اللي سبحان الله ما كتلقايش معها مشكل نهائيا. يعني جينا حنا نقولوا l'âge، اما l'âge كيبقى مجرد غير رقم، اما حنا كنشوفوا الداخل ديال الانسان، في القلب ديالو، في العقلية ديالو، كيفاش كيهضر معنا، كيفاش كيتعامل معنا. يعني انت كتكون كتهضر كتقول لك عندك الصح، هنا كتبدا تلاحظ واحد الصداد من ديك الانسان، ديك الميمه او ديك الدري، كتقول عندك الصح، ولكن باش تجيك من الاخير. هنا في هذا الوقت ديال المظاهر، فهمتيني، في هذا الوقت هذا شنا انسان صغير لا صغير، شنا الانسان خايبة، ولكن ما عندناش الجرأة باش نقول لك نتعرفوا عليه ونتونجاجاو معاه. non، يعني كنقولوا بحال كنقولوا حنا واحد الانسان اللي هو متكبر واحد شوية، لا ما كنرضاش نهضر مع ديك الانسان صغير مني، لا ديك الانسان خايب، ولكن كيقول لك من تواضع لله رفعه. كاين بنادم زوين، كاين بنادم خايب، وهذه راه ماشي نهاية العالم، فهمتيني. انت كتحاول كتبارطاجي واحد المعلومات، يعني كما كنقولوا كدير لها بحال غسل الدماغ. اي مرة كنت كتشوفك صغير شوية كبرتي ليها في عينها، يعني وليت واحد الانسان ذو عقلية ناضجة، ما كتلقاش معاه مشكل، كتولي كتونجاجا معاك. يعني انت على سبيل المثال حاول تعطي من عندك، ولا على سبيل المثال انا الى نفرض عزيز عليا نهضر، عزيز عليا نتعارف، ماشي ما ديك الدرجة ديال مثلا كنتلاقى مع دريه على اساس الجنس وباغي ناخذ منها. non، كاين دابا اللي كتلقاه كبير في العقلية ديالو، شنو باغي منك؟ شنو احنا اي انسان عزيز عليه الاهتمام، شي انسان يفهمها تفهمو، يعني تكون واحد العلاقة بيناتهم زوينة، شي علاقة ديال non. كاين دابا في هذا الوقت بنادم باغي غير منك، يا اما فلوس يا اما الجنس، يعني ضروري غادي يعني خاصو منك شي حاجة، باغي منك شي حاجة. non، يعني بنادم كاين فينا وفينا، يعني على حسب النية والاخلاق ديال بنادم. شنو نقدر انا نيتي صادقة تجاهك انت، وشوف انت، يعني يقدر واحد الانسان نيته فهمتيني كما كنقولوا فيها شوية زيكزاك، ولكن انت نيتك صادقة، ولكن من وقت من بعد يعني كتفيق هذا الانسان كتلقاه غير هو باغي حاجته، باغي مصلحته. من بعد يعني حنا في الحكم، يعني حنا بطريقتنا الخاصة كنعطوا فرص، كنهضروا، ولكن ما نحكموش على بنادم حتى كنعاشروه، حتى كنعرفوا عقليته كيف داير. حاول حتى تولي كتهضر وكتبدع، وما تكونش هذاك الانسان اللي ديما حشمان وخايف. حاول غير تخرج الهضرة، راه تقدر تخسر 2 3 4، خسر باش تربح بزاف اخويا، وحيد هذيك الحشمة الزائدة بانني انا حشمان. عيبان لك داز يومين سيمان عتبان لك غادا مع واحد اخر، البنت راه ما تبقاش كتسنى فيك. حاول غير سير هضر، واخا تخربق لك الهضرة، واخا هادي، حاول غير طيح المرة الاولى الثانية الثالثة، راه من الفشل ديالك كيبدا النجاح ديالك. كيفاش انت غير جيتي وتعلمتي تهضر، تعلمتي وتكتب، المرة الاولى كنتي كتشد السيلون ما كنتيش كتعرف تكتب تسميتك، كانت كتخربق ليك، ما كانتش كتقاد، ولكن بشوية وليتي كتعلم تكتب، كتعلم تهضر. هادشي كيتما جاي par étape étape، شوية بشويه. حاول هادشي كما كنقول لك، حبو باش تا هو يحبك. بسعتي منه تا هو راه كيبسع منك في هادشي ديال فن جذب النساء او في التعارف او التنمية البشريه. الا بقيتي قريب منه غيعطيك، الا بعدتي منه حتى هو كيبعد منك. حاول تكون واحد الانسان ذو شخصية قوية وما تكونش عندك واحد الشخصية ضعيفه، اي وحده شافتك تقدر تشوفك واحد الشوفات ناقصين تقول بانك انت فيك مشكل. non، انت ما فيك لا مشكل لا والو، غير بنادم كيبغي يبتزك او لا كيبغي يحتقرك، ولكن عمرك طيح. كما كنقولوا نميلو وما نطيحوش، ديما اعتمد على راسك وزيد واحد الخطوة لقدام. الى هنا انتهى الفيديو، القاكم في فيديو اخر ان شاء الله.